السلام عليكم، ان شاء الله كامل لاباس. اليوم عندي واحد la panne تبكي رجال. كي نقول لك تبكي رجال تبكي رجال، انا صرات لي شحال من cas والحمد لله وفقنا ربي ولقينا وراه المشكل. يعني دوك حنا واش حنوري لكم دوكا باش la prochaine fois تروح ليها directe. دوك نحل، دوك نوري لكم واش كانت دير طوموبيل ونولوا ليها في tourne-minute. شوف شنو يطلع ويحبط، شوف كيما ورينا لكم. نديرو on balance frein d'échappement début d'admission باش نفيريفيو هاد ال signal. لهنا عندنا ال jeu de cale تاع 35، نديرو 35 ما تدخلش، شوف ما تدخلش. Par contre هنايا تدخل، هنا تدخل 35. L'admission 25 25، لهنا تدخل libre، هادي راهي واحد 30، لهنا 25، هنا 25 ما تدخلش. قول لي دوك علاش كي تريغلي ما تريغليش مليح les doigts culbuteurs تاعك، علاش طوموبيل تولي ما تدورش مليح؟ Parce que لهنا عندنا la sonde، la sonde هادي راهي راح تكالكولي لنا les gaz اللي يخرجوا. السيارة هادي راهي مبروغراميه باش les injecteurs يبيسيو، مبروغرامين باش يبيسيو بكمية محددة. Donc انت كي ديريغلي لها les gaz la sonde تدبدب تولي الكروسه تاعك ما تدورلكش مليح. دوك نريغليوهم ونعاودو نوضوها ونشوفو اذا عندنا الحق. هاو ليك tourne-minute تاعها دوكا راهو stable، دوكا ما هو يطلع ما راهو يحبط، الطوموبيل راهي دورنا ال rond. ان شاء الله نكونوا نفعناكم، وما تنسوش بارطاجيو هاد la panne vicieuse باش الانسان كي يكون يخدم يربح الوقت، ما يقعدش يباتيني يخمم وراه المشكل. ان شاء الله نكونوا نفعناكم و la prochaine ان شاء الله.